لا تخافون، الامور كلها بدينا. فوز على كوريا، فوز على الاردن، نصعد طب الكاس العالم، نطلع مجموعتنا هم المانيا والاكوادور وامريكا. نلعب ويا المانيا نخسر اول لعبه، ثاني لعبه امريكا نفوز، الاكوادور نفوز عليها ونصعد دور 16. دور 16 تلاقينا اسبانيا، تعادل نسحبهم للجزاءات وطب طقناهم جزاءات، صعدنا دور الثمانيه. طلعنا من البرازيل وطقنا ما طقنا، طقنا ما طقنا، وباخر دقائق لما يسجل هوب فزنا للنصف. ويوم النصف نلعب ويا هولندا، حجي هولندا نلعب وياهم، يتقدمون علينا 1-0، وباخر دقائق يسجل التعادل والوقت الاضافي يسجل الثاني او طب او قبل النهائي. ويوم نلعب ويا الارجنتين، الارجنتين جيبوا النهائي، دقه ما دقه، دقه ما دقه، تعادل، نسحب من الجزاءات او طب، والعراق بطل كاس العالم، ونجيب الكاس ونحطه تعرفون وين.